السلام عليكم بنات، السلام عليكم صحباتي الزوينات، كيف دايرين؟ بخير، نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم واحد الرايب منزلي اللي كيوجد تقريبا في ساعه ديال المكانه وكيجي خطير في المذاق. ندوزو المقادير وطريقه التحضير. عندي هنايا نصف لتر من الحليب، دانون بنكهه الفانيلا، 2 فرماجات، 3 المعالق كبار ديال السكر سنيده، وعندي حامضه كبيره معصره. ناخدو خلاط الكهربائي غادي نوضعو فيه دانون وغادي نزيدو عليه 2 ديال الفرماجات وغادي نزيدو عليه سكر حبيبات، سكر سنيده، وغادي نزيدو نصف لتر من الحليب صافي. وغادي نطحن كلشي مزيان حتى يندمجوا لي المكونات، وغادي نعاود نطحن. غادي نبقى نضيف الحامض شويه بشويه وانا كنطحن حتى كيتمزجوا لي المكونات مزيان. غادي تقريبا منين نضيف الحامض كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحيد ليه هذيك الغطايه من الفوق صافي، وغادي نخليه كيتطحن وانا كنضيف العصير ديال الحامضه. هاد العصير الحامضه البنات انا راه ما ضفتش عليه نهائيا الماء صافي، وغادي نخليه تقريبا 3 ديال الدقائق يتطحن ليا مزيان حتى كيندمجوا ليا المكونات مع بعضياتها. وهو الخليط ديالي من بعد ما كيتطحن البنات غادي نوضعو في هاد الكؤوس هادو. تقريبا البنات راه كيخرج ليا كميه لا باس بها، 5 ديال الكيسان. غير جربوها البنات على حسابي، ساعه ديال المكانه كتحصلوا على واحد الرايب زوين بزاف ولذيذ، وكيجي واحد المزيج ما بين الفاني والحامض، كيجي زوين بزاف. دابا غادي ندخلو للثلاجه لمده ساعه، ومن بعد ما كنخرجو هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالو. هذاك السيترون كينزل لتحت والرايب ديالي كيطلع الفوق، كيجي ما هو تحليه ما هو رايب، كيجي خطير في المذاق زوين بزاف. غادي ينفعكم للسحور. وشوفوا لي القوام ديالو كيفاش كيجي، راه كيجي لذيذ بزاف البنات، غير جربوه. كنتمنىكم ان شاء الله تجربوه، راه كيجي زوين بزاف. يلا بسلام عليكم، ما تنسونيش من اللايك ولي كومونتير الزوينه ديالكم.